احسن احسن انطرني. ساري. يا الله يا الله، النهار ساعة بده يبلش غلط، ما معقول. ما في موتور؟ بلا، نحن اللي عنا موتور. 150 دولار اشتراك بالشهر. ما تعتل هم، هلا ابو الي بيدوره. دار، شفت كيف؟ قلت لك 150 دولار بالشهر مش كلمة بالتم. بتعرف اني كثير مهضومة؟ بعرف، ميرسي. وحلوة كمان. ميرسي كثير. You're welcome. عن جد thanks. شو لحقني؟ No. كنت بعزمك على فنجان قهوة، بس أنا ما بعرفك وما بفوت غرب على البيت. Sorry. قلت لك إنك مهضومة. أنا بعرفك كثير منيح. مش أنت ميرا؟ إيه بلا أنا ميرا. كيف عرفت؟ لأني خيا لين. أنت رامي؟ أنت رامي اللي عايش بأمريكا؟ صح. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك، اعطيني عنك، اعطيني وافتحي الباب. إيه ميرسي، إذا أنت خيا لين خذ، وأنا هلا بعزمك على فنجان قهوة. تفضل. لا لا لحظة بس أسحب المفتاح. تفضل تفضل.